Désolé, ça fait une question. اللي هو question 5. Quelle est la valeur maximale W max de l'énergie qu'on peut stocker le condensateur؟ باهي عندنا شعلنا في الكورب. نقرا في الجرافيك مون في الكورب اي سي ماكس. شوف هنا هو الكونستانت الكورب، يعني هذه اي سي ماكس. يعني في الاي سي ماكس عندنا 1.5، يعني اي سي ماكس يقال 1.5 فولت يقال او. Donc qu'est-ce que on va écrire في الكوريجيش نكتبو cinquième question. Graphiquement, le UC est égal à UC max est égal à 1,5 volts. Ou le W max اللي يعطيها لنا شنو هي الاكسبرسيون تاعها 1 demi سي يو سي ماك او كاري ماكس او كاري. دونك عطانا في الاول السي، وعندنا عطانا في الاول السي هي 240 400 استغفر 470 ميكرو فاراد، يعني 470 10 موان 6 فاراد. لازم نرجعو للنيتي الصحيحة اللي هي فرات. رد بالكم متيش تهزو 470 تخلو الميكرو، لا لازم تبدلو الميكرو ب 10 موان 6 باش تجي الحسب نتاعكم صحيح. باهي ان دومي فوا 470 فوا 10 موان 6 فوا 1,5 au carré. الكل في الكل بعد تعمل الحساب بالكالكولاتريس on va trouver 0,52 10 moins 3 جول بجولة. واضح. كملنا كيستيون سانكيام كيستيون. باه تعداو للي من بعد. Si l'on considère qu'un condensateur est totalement chargé lors de la tension entre ses bornes atteint, lorsque la tension entre ces bornes atteint 5% de la tension maximale، يعني UC est égal à 97%، يعني 0.97 UC max اللي هي ال E. Ben, au bout de quelle durée delta T le condensateur sera-t-il chargé؟ يعني نحوسوا على delta T في الآخر نولي condensateur plein. نتعداو الكوريجي. به UC max هذه هي سي الكيستيون. نحنا قلنا في الآخر UC max يتيجال E. يعني وش قال في الكيستيون هو atteint 97% هكا ولا يعني UC de delta T يتيجال 0.97 E. به دونك نتعداو يعني وعندنا كيما شفنا في السوليسيون تاعها شنو هو او سي دو تي اتيكال او 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور تو. باهي ساهلة. نتعداو كيفاش يا سيدي؟ نبدلو هذه اكسبرسيون هذه بهذه، يعني او 1 موان اكسبونونسيال موان دلتا تي سور تو. بدلنا تي هذه اكسبرسيون جينيرال، بدلنا تي بالدلتا تي العطيهاني، يعني في دلتا تي وصلت 0.97%. باه يتيجال 0.97%. يعني نحو الاو ونحو الاو تبقى 1 موان اكسبونسيال موان دلتا تي يتيجال 0 سورتو يتيجال 0.97. النحو يعني نبدلو الان هنا موان دلتا تي سورتو يتيجال 0.67 موان 1. هذه تطلع نيجاتيف. اش تطلع؟ اكسبونسيال موان دلتا تي سور تو. هذه باش تطلع شنو؟ 0.003. لا 0.3 برك 0.03 موان 0.03. لموا هنا ولموا هنا طيح. اش تبقى لنا 0.03. دونك اش تولي نطبق عليها اللوج بالاكسبونسيال يطيح، يعني اش تولي دلتا تي موان دلتا تي سور تو est égal à log de 0.03. دونك اش تولي حسب التقريب هذه
بالكالكولاتريس تجيك 4.6. يعني بديش تجي موان 4.6. يعني تولي دلتا تي sur تو est égal à 4,6. يعني دلتا تي est égal à 4,6 تو. وتعمل ال شو اسمه بالكالكولاتريس تلقاها 0,875 سكوند. فوالا بالكدا نكونو كملنا الكيستيون. سيزيام كيستيون كملناها. Septième question. Comparer cette durée à la valeur habituellement admise de 5 taux. Bon, septième question. AT est égal à 5 taux est égal à 5 في التو قديش تجي اللي هي 0.24 في 5 حسب التقريب 1.22 سكوند ولا أقل شوي. أواني غير أبروشي به. نجو للكورب. هذه 0.8 متاعنا حسب التقريب 97% عاد قريبة الشارج. وهنا 1.20 نقولو هنا جوست فوالا ولت اتجاه. دونك نكتبو AT est égal à 5 taux. Le condensateur est totalement chargé. يعني T1 أكبر من دلتا T اللي هو le condensateur atteint 97% 97% de اللي هي charge maximale. فوالا نكون هنا كملنا السبتيام كيستيون l'exercice. بون خليلكم تحت الفيديو لينك كليكوا عليه تلقوا فيه الكوريكسيون l'exercice. cinquième exercice تلقوه كله تحت الفيديو. تلقوا اللينك اقرا من ادخلوا له. تلقوا البلوج فيها كل المعطيات الموجوده في الاكزرسيس وفيها كوريجي كتحبوا تهبطوه والاكزرسيس. وماذا بكم تعودوهم باش تعرفوا تتمكنوا اكثر من الكور. وتخليكم سيكونس في اخر الفيديو باش تعرفوا كيفاش تهبطوا نوريكم كيفاش تهبطوا يعني الاكزرسيس والكوريجي. وربي ان شاء الله تكونوا استفدتوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.